بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. اذا نفس الطريقه غنحاولوا اننا هاد المره نتعلموا انوتر تيب ديال لي زيكزارسيس. دونك نيت كويز بروكات وكنديماري لابليكاسيون. دونك عندي اختيارين، يا اما غندير كريي باش نبدا بروجي جديد او ندير اوفغيير بحال الحاله ديالنا باش نكملوا على البروجي اللي رحنا فيه. البروجي ديالنا درنا له اونجستري في البيرو سميناه تيست. فوالا دائما كنمشي ليه كنسيليكشوني هاد الفيشي كندير اوفغيير وهنا اون فاس لي زيكزارسيس اللي سبق لي صوبت. دونك لي زيكزارسيس ديالي هما هادو مزيان. غنضيف دابا واحد ليكزارسيس جديد غادي يكون دو تيب ريبونس بغيف. دونك هنا كتعطي واحد لو تيتر لا ريبون ديال لا كيسيون ديالك، مثلا كيسيون ريبونس بغيف، عطي واحد لا غومارك او هنا هاد الاشياء ديجا تكلمنا عليها في الفيديو اللي قبل. هنا بوغ لا كوريكسيون، دونك هنا طبعا ليليف التلميذ غادي يحاول انه يعطيك واحد لا ريبونس بغيف، يعطيك واحد الجواب مختصر، يقدر يكون فيه كلمه، يقدر يكون فيه با مثلا جمله او شي حاجه من هذا القبيل. واش باغي في لا كوريكسيون تحاسبوا على الماجيسكول مينيسكول او لا تحاسبوا على لا بونكتياسيون كذلك. الا كنت باغي تحاسبوا على شي وحده من هادو كدير كوشي، سينو الا ما كنتش باغي تدخل هادشي كدير كوشي، كتحيد كاع هادشي هذا. نمشيو ليديسيون. الوغ هنا مثلا باغي ندخل لنا واحد الصوره في السؤال ديالي، غندير شوازير، كتكليكي تما وكدير شوازير بلوس وكنمشي كنقلب على الصوره ديالي اللي غنلقاها. مثلا صافي داك خصها تكون هاد الصوره عندك اصلا في الاورديناتور ديالك، يعني ديالك ماشي ديال اللوجيسيال. غنختاروا مثلا نفترضوا مثلا هاد لامبريمونط وغندير اوفغيير مزيان وكدير اوكي. دونك كما كتلاحظوا تزادت هنا امبريمونط وكتكتب لي نونسي ديالك، كتكتب نابورت كوا. انا ما غنكتبش طبعا لا كيسيون عندي ديجا، غندير كولي لان درت لها ديجا كوبي كولي. Alors, cette image représente un périphérique de. Alors, l'imprimante, c'est un périphérique de sortie. Alors, نجي لهنا غندير بلوس وغنعطي الجواب الأول، غادي نكتب sortie بهذا الشكل هذا. يمكن نجي جواب آخر يعني بصيغة أخرى، ماشي غير هذا هو الجواب الوحيد اللي صحيح. يقدر يكون مثلا جواب آخر صحيح، مثلا بحال output. دونك هادي بلونغلي مثلا. الأجوبة الخاطئة كتكتبهم هنا. دونك انطلاقا من السؤال غيبان لك شنو ممكن التلميذ يعطيك جواب خاطئ. مثلا ممكن يقول لنا اونطري بويسكو لي بيريفيريك فيهم دونطري دو سورتي وكاين دو ستوكاج. غنزيدو هنا بلوس وغنزيدو هنايا ستوكاج. مزيان. انا غنجي لهاد السورتي هادي وغندير لغاية رياكسيون. صافي الا كان الجواب صحيح غنقول له برافو مثلا. هنا كذلك في الاوتبوت غنقول لهاد التلميذ مثلا الا كان الجواب صحيح برافو الا جاوب بهاد الطريقه. اما الا جاوبنا قالنا اونطري غنديرو مثلا ايرور، غنقول له خطا. الا قالنا ستوكاج كذلك غنقولو ايرور. انا غنكليك على اوكي وغندير فيشيي اونجستري باش ندير اونجستري لا كيسيون ديالي. الوغ دو كليك على هاد لا كيسيون ندير ابيرتو ويب باش نشوف لا كيسيون كيفاش غتطلع في النافيغاتور او المتصفح. دونك لا كيسيون هي هادي كما كتلاحظوا فيها واحد ليماج. هاد ليماج ممكن نكبرها مثلا، ممكن تصغر هاد ليماج. دونك هنا فقط ليماج عندها واحد لا طاي محدوده، داكشي علاش ما كبرتش. دونك لانه كيعطيك ديجا هنا هاد بلوس باش دير زوم. دونك سيت ايماج ريبريزونت ان بيريفيريك دو. الوغ ليوتيليزاتور او لا داك التلميذ طبعا غادي يشوف هاد ليماج وغادي يعرف بلي هذا سنا بيريفيريك دو سورتي. طبعا الا كان هاد التلميذ مجتهد تكاسل طبعا بامكانه انه يجاوب بشكل صحيح. دونك غنكليكي على فاليدي. دونك لا ريبونس كومون لا ريبونس اي بون. دونك صافي دار كو هادشي صحيح. نفترض دابا التلميذ مثلا غيجاوب بشكل خاطئ، غادي يكتب لنا مثلا هنايا دو اونطري مثلا وغنفاليدي. لاحظت شنو غيقول لنا موفيز ريبونس. دونك راه باين الامر. دونك نتمنى يكون التمرين واضح. والسلام.